طبعا احنا نعتذر من كل البزازين وعشائر البزازين وشكو عزوه بالعراق بسبب هذا الموضوع. ها حبايب قلبي، ها شو كافي، طبيت مليون، ايش قد تريد تنافس كريستيانو رونالدو؟ اخوان، نعتذر من سالفة حسين طبعا ومن البزازين. احنا قضينا حياتنا نغني بسمسميه ومحمد سالم، ما صار بينا. فالبزونه كانت ماكله بصل ومدخنه تفاحتين. انا امي اصلخ البزونه ببابنا 200 عال، امي يسترجف، صار الموضوع مو يمها. فسولف حبيبي. انا اعتذر من كل عتوي يمشي بالشارع. لاحظتم سوء عاقبة هذا الشاب اللي اسمه حسين جاسم؟ بدل ما يشكر هاي الناس الطيبة واللي على نيتها وفطرتها اللي دعت له بالشفاء العاجل، وبالأخص أني نزلت له مقطع ادعو له بيه وصل عندي 2.5 مليون، يروح يشكر البزازين والعتاوي. بالله مو عيب؟ ما استحيت؟ خب انت اشكر هاي الناس اللي تفاعلت ويا موضوعك، اشكر هاي الناس العفوية اللي تفاعلوا ويا موضوعك واللي دعوا لك بالخير.